السلام عليكم، كي دايرين المتتبعين ديالي؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة وعافية وسكرنا كلنا يكون مضبوط يا رب. اليوم ان شاء الله غندير معكم كليوه اللي غنديرو بمناسبة العيد، اللي هي سهله، كيف ما غنقولوا كتحضر في دقائق، راه même pas واحد 5 دقائق غتوجد. هذه سهلة مهله، ما فيها لا فران، بدون فرن، بلا حتى شي حاجه، و en même temps كتجي زوينه. اللي هي المقادير هما زعما مقادير بساط. عندنا هنايا هذه الكريمه، هي هذه انا اللي كندير، ما فيهاش كربوهيدرات بزاف، هي فيها 3 في كل 100. غادي ندير هنايا عندي 200 مليلتر، اللي هو 200 مليلتر اللي هي كاس ونص. غادي نزيد عليه قليل من بديل السكر اللي هو هذا ستيفيا، انا كنخدم بهذه غير شويه، وهذه la vanille السائلة حتى هي باش نسموها، غادي ندير واحد المعلقه. في غنزلو هنا فوق البوطه ديالي، تيبدا يغلي ليا ويعقد، عاد غادي نكملو ان شاء الله. صافي، هنا كنبقاو نحركو حتى كنحسو بالكريمه ديالنا صافي حتى تعقد لينا الكريمه، غادي نزولوها فوق البوطه. صافي، دابا هنا غادي نزيدوها هاد الطريف ديال الزبيده، غير شوية الزبده، ها شي شويوش ديال الزبده، وغادي نزيدو معلقات من الكوك اللي غادي يجمع لينا هاد الكريمه. نخليوها تبرد شوية باش نخدمو بها. صافي، هي كتبقى هكا، كتجي زوينة وصراحة زوينة وسهله. صافي، دابا غنخليوها حتى تبرد مزيان، صافي وغادي نكملوها. صافي، دابا خليتهم غير شوية في الثلاجة بردوها، هما من بعد ما بردوا ليا. دابا غادي نديرو التزيين على موم كل واحد والتزيين اللي بغى كيف ما بغى يدير. وهذه غنديرها هكا في لوز effilé، كل واحد غيدير التزيين كيف ما هو بغى على حساب اي حاجة متوفرة عندك في البيت غادي نديروها. صافي، وغادي نكملو بهذه الطريقة هكا وكنحطوهم هنا. غادي ناخذ عاود هذه ديال هذه درت فيها قوم، هذه خديت شوية من نفس الخليط ودرت فيه الكاكاو المر، غادي نديرها حتى هي، نديرها في هذه الكوكاكا ونزين كل واحد وكيفاش كيبغي يشكل. وغادي ندير عليها الكركاع، كركاعه لوزه، كل واحد يدير داكشي اللي هو متوفر عنده ديما. صافي، غادي نكملو هكا بالتزيين حتى غادي نكملو، وهذه هي الحلوة ديالنا. وهذا كان هو الشكل النهائي ديال الحليوه ديالنا البارده بدون فرن، ما كتاخذش منا الوقت، même pas 5 دقائق ما غاديش تكمل، وزوينه لا في المذاق لا في المنظر، وبمكونات بسيطة، بالنسبة زعما سهلة التحضير، تقدر تعجب الوليدات الصغار، تعجب الناس الكبار، اي واحد غادي تعجبو هاد الحليوه، وسهلة وكتعطينا واحد هكا واحد الطبيسيل متنوع نشكلو به، نزوقو به الطبيله ديالنا ديال العيد، علاش لا. بغيت نشارك معكم واحد ما عرفتش شنو غادي نسميوها، نقدر نسميها حليوه الورده، المهم هما تقيوتات اللي عندي هنايا. عندي هنا شوية ديال هذا الكركاع، اللوز، كاوكاو، كاع المكسرات، عاد غنزيد معاهم شوية ديال هذا الزنجلان حتى هو محمراهم شوية. دابا غير غادي نهرمشهم هنا في هذه الماكينة. صافي، هادشي اللي هادو. وغادي نحتاج هنا عندي هذه الزبدة ديال الفول السوداني، هذه صيبتها، كنشد الفول السوداني كاوكاو كنطحنو حتى كتخرج الزويته ديالو، هي هذه. وهذا الشوكولات اللي 85% ديال الكاوكاو، اللي كل 100 غرام من هذا الشوكولات فيها 22 ديال 22 غرام السكريات. المهم هذا الشوكولات غندير غير زعما ما غاديش ندير بالقياس، غندير بالمعلقه. دابا تشوفوا كلشي قدام عينيكم، وان شاء الله غادي نديرها في هاد les moules هادو، ال moule ديال الوريده. المهم دابا تخليكم معايا، غادي نهرمشو هذا، غادي نهرمشو هنايا وغادي ندوب الشكلاط ديالي، وديك الساعة نعاودو نتلاقاو. صافي، دابا غادي نديرو هنا، غادي نزيد معاه الزنجلان. عرفتي راه كتجي زوينة بنينه وفي نفس الوقت صحية. اللي بغى يدير المحلي يديرو، اللي ما بغاش يكتفي غير بهكذا. المهم غادي نديرو هادي. علاش غنديرو هادو؟ باش هذا تعقد لينا شوية، ما تبقاش باش ملي نجيو نعضوها ما تفرتتش، ضروري خصنا باش تعقد لينا شوية. داكشي علاش، حيت هي كيديروا فيها العسل، حنا العسل ما خصناش نديروه، donc غنديرو هادي بديل للعسل. وغادي نزيدو الشوكولات، ها هو الشوكولات ذوبناه، هكا غنزيدو واحد 2 معالق ديال الشوكولا بحال هكاك صافي. وغادي نخلط هادشي مزيان، وديك الساعة نعاودو نتلاقاو. غادي ندير شوية ديال ال vanille السائلة، منها تزيد بحال غتجمع ليا هاد المكسرات، ومنها غادي تنسمهم ليا في نفس الوقت صافي. وغادي نبقاو هكا حتى غادي يتخلطوا. صافي دابا من بعد ما درنا الشوكولا ديالنا هكا في le moule، دابا غادي نبداو نعمرو. نشدو هادو غادي نديروهم هنا. صافي دابا غادي نضغطو عليها بحال هكا ونزيدو شوية، ضروري خصنا نضغطو عليها بحال هكا صافي، ونكملو ونعاودو نتلاقاو. صافي دابا غندخل، راني ساليت، غندخلهم للثلاجه صافي. وغادي دابا بقى لينا هذا الخليط، اش غادي نديرو به؟ غادي نصايبو، نديرو بحال بيمو. فرشت هاد عندي هاد ال moule هذا، فرشت له السلوفان من الداخل. غادي ندير عليه دابا هكا شوية ديال هكا اللوز effilé، وصافي. دابا هو من بعد ما درنا له الشوكولا وداكشي، دابا غادي ندخلوه للثلاجه، وديك الساعة نعاود نوريكم ان شاء الله الشكل النهائي ملي نقطعوه ونقادوه. هما هادو هما خرجتهم دابا من الثلاجة، دابا غادي نحيدوهم باش تشوفوا معايا كيف كيجيو. راه كيجيو زوينين زوينين زوينين. هانتوما وهذا هو الشكل الثاني اللي صايبناه، هو عاد خرجته من الثلاجة. دابا غادي نحيدو من هاد ال moule هذا ديالو. وهذا الشكل النهائي ديالنا، كيجيو رائعين رائعين، جربوهم. المهم هنا كيسالي الفيديو ديالنا. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش تبارطاجيو la vidéo، ديروا like، تخليو commentaire زوين. شكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة اللي كتشاهدوا الفيديوهات ديالي وكيعجبوكم، على les commentaires اللي كتخليو الزوينين بحالكم. نتمنى لكم الصحيحة والسلامة وطول العمر والشفاء لينا جميعا يا ربي. والى فيديو لاحق ان شاء الله، وبسلامه عليكم.